نعم. الحمد لله، الاداء كان جيد وكنا كنتسناو هذا الفوز، وهذا الفوز ان شاء الله غادي يعطينا انطلاقة جديده. حنا حفزنا اللعابه قبل من المباراة وقلنا لهم يكونوا رجال، والحمد لله اليوم كانوا رجال. باقي الفرقة خاصها شويه، باقي الفرقة خاصها انتدابات، باقي الفرقة خاصها تقاد واحد شويه، وان شاء الله راحنا خدامين على هذا الشيء، وباذن الله تكون هذه فاتحة خير. المباراة الجاية مباراة حياة او موت، ان شاء الله نتمناو الانتصار ضد الجيش الملكي، وتكون هذه انطلاقة لا فيما يخص البطولة الوطنية ولا فيما يخص العصبه. والمباراة كانت صعبة والنتيجة غتعطينا ثقة ان شاء الله وغتخلينا في la course، ونشوفوا على الله في المقابلات الجايين نكونوا في المستوى. المباراة الجاية امام الجيش الملكي كيفاش كتشوف؟ ومباراة صعبه، مباراة صعبه، لان اليوم الجيش ربحات، ولكن باقي عندنا امل، باقي عندنا امل على انه باقيين في السباق، ونتمنى على الله خير وتعطينا ثقة هاد المقابله، اللعابه يكونوا احسن في المقابلات الجايين. الحمد لله على 3 points بعدا اللي داو هاد الرجال هادو اليوم، وانا نعرفوا علاش الرجاء ملي بغاو يلعبوا كره يلعبوها اليوم واستحقوا 3 points. par contre الماتشات اللي قبل منهم ولا العام كامل ما كانش هاد la grinta اللي كانت اليوم. المهم صحة 3 points، نتمناو ان شاء الله يكملوا بهاد la cadence يمشيو عليها اليوم، تيدوزوا ان شاء الله ال demi-finale الا كان ممكن، ولا حتى ال finale علاش لا. غير هو راه خاص واحد التعديلات وواحد الترقيعات في الرجاء، راه ماشي الراجل اللي بغى بنادم. راه اليوم لعبات واحد شوية وبانوا، ولكن هذا الجمهور هذا يستحق ما اكثر، ماشي يستحق بنادم يبقى غادي شي دقيقة 90. كنا نربحوا بجوج ولا بثلاثة ونخرجوا مهنيين، كنا ما نخسروش شحال من ماتش. خاصهم يترجلوا شوية باش ان شاء الله نشوفوا الرجاء في البلاصة الحقيقيه، وشكرا. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.